هزة من حبيب والغربة بقى تيجي طهر وانت هي في الاخر بس الناس طب ليه انا نسيت لو كنت سبورت وكنت كل جهدي حطيت نفتكر واحنا كنا عيال صغيرة في الشارع بنبني جم الدوب بنهاجم وندافع بنخلص الماتشات ونروح ونشرب من الجامع وقبل ما نلاقي ميت من ليا طهر ده بنحققها يلا غني معايا اكيد هيجي يوم الصبح هيبقى نهاية ما لقيتش غير غنايه اطلع بيه من جوايا ما لقيتش غير غنايه اطلع بيه اصل الحكايه سيبوا يا ابني سيبوا يا بحثي وعم من الهلاك هو مش داري انه واقف على حافه الشباك لما بنحققها يلا غني معايا كان قلبك مأوية كان موجود للعطاء ولما بعدت عنك راسك كان كل غباء بعتك بالغاية دول من ثمن كان رخيص كان قلبك وحش من لوانا قلبي كان خسيس جرحت فيك جرح أبدي وعارف مهمنيش ولما جبت قلبي سابني ومعرفنيش فكرت نفسي هبقى حاجة من غيرك هعيش ورحت أحب ونسيت غيرك مفيش ورجعت أندم عليكي راجع وبقول يا ريت انت ما خسرتها رسمي وصلت لحد البيت خبطت على بيتها وبأعلى شوط نديش بعتلي ناس قالوا نفسك اسمك فاتخضيت ايه قالوا لي عايز مين وانت حبيبتي قالوا لي راحت انت تشوف دموعك بعدها تعبت وخايف تعبت بسرعة جدا بعدها عنك وقاسد ولما تقعد تطول عنها فبسرعة ماتت الفكر قلبي الدهشة قلبي تخيل كمان انسان مسلم في قلبك هي ملك في الدماغ فضلت عايشة وحيدة وفضلت تموت عشان ما تكونش حد غيرك وانت فاهم دموع من عيوني نزلت مطر ويومها بس قلبي حس انه في خطر قلبي قال لي خد حبيبك جوايا ملوش اثر خليته غصب عني ابقى قدامه حذر فرحت بسرعه قلبي ابكي على قبرها واحفر في التراب نفسي اوصل لها قلبي قال لي معاك مش عايش ولو انت بتحبها شيلني في مدينتك وادفني جنبها قال لي لازم تعيش في الدنيا دي وتقاسي زيها وتتعذب في الورق اللي عليه خطها وتشوف كمان حواليك في كل حته اسمها وده مش كتير عليه ده بس ذنبها طول في شدة وقت وفكي حتى في حتة كمان تاريخها ما يزيد انه بحر مش هيك كنت فاهم ما عملش حاجة برضه فيا والحمد لله سالك انت عشان بس زي ما هي بيقولي ما بتموت زمان ما كنتش هتصور في الدنيا يا حبيبي ما فيش كتير يا روح انا معاك الدور انا بقول ما عجبتش فيك البحر ما حدش موجود لو انت شايف حسابي بيحس فيا تسيبني وجع تاني ولا واحد عليا خلاص هتسكت قد ما عايز حياتي بعد كده مش هفكر فيكي وقول لي معاك هتقول لي تاني قول لي ارجع ليكي ايه اللي جابك خليكي مجانك واعمل حسابك واكتب حسابك خليك عارف في حبتك واحد انسان فاهم اللي خلصت في عشرة اللحظه بدل الاسكان بس الشيطان سيطر عليك لحد ايديكي في الاخر اما مفيش امان تعيش في الدفاع وتنسى تقولي يا ريت الموضوع مكان شكرا.